السلام عليكم، معكم منذر من قناة Infinite Gaming، واليوم رجعنا لكم بلعبة جديدة ولعبة رعب ومخيف، وكالعادة في ألعاب الرعب لازم نحضر الشيخ عادل. Welcome back. والله شوف أنا يعني بصراحة ما أبغى ألعب هذه اللعبة، أكون صريح معاكم. هذا السماعة شغال ولا ما شغال؟ شغال امور طيبة حبيبي، لأن أحس إنه بيلتقط أصوات وصريخ يعني، فهمت كيف؟ لا فمبدئيا كذا هذه اللعبة عبارة عن قطار على حسب علمي. ايوه قطار. فوش المطلوب منا نسوي بالضبط؟ القطار مسكون يا ساده. حلو، يعني انت ما شاء الله تركبنا القطار اللي دائما يجيب العيد. فانا ما اعرف اي شيء عن اللعبة، انا وصلت هنا قال لي هذا اللعبة اللي راح ان شاء الله اليوم. هذه اللعبة مفيد للصحة ترى. حلو، حاول انك انت ما واقف. المهم شباب زين خلونا نكمل. فالمقصد من كلامنا انه نحاول ما نعطيكم وش الاشياء اللي ممكن تصير، لان شفنا بعض ال review. فهذا اول تجربه لنا، فخلونا ما نطول كثير في اللعبة و let's go. يلا امسك ال keyboard. يلا طبعا كالعادة انا علي الف يمين ويسار، وانت عليك هذه المرة وش عليك؟ تتشوف بس. يلا بسم الله، امشي زيادة، خليك سيدا road. تو لكن حقيقة هذا القطار يعني مسكون. والله مسكون، يعني ما حد ركبه سنين شكله ولا ايش؟ ضغط ايه؟ ايه يعني؟ ايه؟ وابوش يعني هذه المرة خليت لي انا ابو افتح واسكر. ايه نعم. حلو. مو فايدتي عقب. وابو. زين عقب كذاك. انا سكرت ال light ولا ايش؟ لا لا brother، انا فتحت باب. زين خلها امشي. امشي. يا والله العظيم احس. شوف هذا صوت القطار، لف يمين لف يمين، شوف ايش مكتوب. وين هنا؟ Passenger وش؟ Passenger expected delays. Okay في تاخير في السالفة. Emergency stop Ahead. Okay خلصنا. يلا امشي. الحين تتوقع يعني واجد كذا؟ واجد بيبان بنفتح؟ ايه واجد. اتوقع لازم bro ما يفتح، لازم نرجع ورا. نرجع ورا؟ Okay الحين هذا كيف؟ يعني احس شوي هذا ها؟ القطار يضرب shaking. القطار ترى ما ثابت. ما ثابت ها؟ ايه زين. هذا القنية ترى فيها مرض نفسي ترى. Okay. ايش صار هنا؟ هذا مو صار هنا. My God وش هذا؟ ما اقدر اسوي zoom؟ ما تسوي له zoom، ما تسوي له zoom، ما تسوي له، امشي بس. Okay. Oh my God طلعت لي روحي. راحت روحي شيء والله العظيم. هذا بدايته كذاك بعدها. Oh my God شكله الحمام يمكن اتوقع. حمام ما يفتح brother. القطار هذا ما يفتح؟ ما يفتح. يلا نرجع ورا. Oh my God اوه فتحوا لنا ال light. زين اقرا هنا التعليمات. ايش مكتوب؟ Rules of conducted. Conducted. خلينا نضغط هنا، تعال ضغط هذا. ضغطنا خلاص؟ ما اعرف، ما يخليني. ماشي فايدة؟ ما يضغط؟ ضغط A ولا B ولا E؟ اي ما يصير. ماشي يلا زين خلينا نكمل. هنا وش مكتوب؟ وش مكتوب هنا؟ كني شفت حد ياخ هناك. على بالي شيء والله. هذا صوب؟ ماجز. هذا مطوعينه وين؟ Okay فهمت. يا اخي كني لمحت حد، تصدق؟ كني لمحت حد ترى. يلا. اتوقع What are those؟ يعني امشي سيده road. ايه امشي سيده. Okay الحين بدا يكون في اغراض، على فكرة ما كان في اغراض اول. شوف خلينا نشوف هذا وش هذا؟ كله قارورات. ما شغرش؟ قصدي ما شغرش. غرش ماشي هنا. ما شغرش. كله ذاك واطي بس. اتوقع ما يفتح هذا الباب اللي قدام. Alright. اوي فتح. سمعت صوت يا اخي انا؟ ولا؟ صوت وش؟ صوت كأنها دي قاعدة تتكلم. لا لا في صوت، ولا انا قاعد اتخيل. في صوت ما طبيعي والله العظيم. لحظة شوف ايش مكتوب هنا؟ تعال تعال. She wants the darkness, the dark. Yeah, the dark. You want the dark. ممتاز جدا. فاتوقع يعني قصدها لازم نسكر ال light. Yeah، على اساس ايش نلاقيها في الظلام. لا لا، ما كذا فكرة ما حلوة ترى. ما حلو؟ بغى تسكر light. Yeah. ممتاز جدا. شو ما طاع يتسكر. مبدئيا كذا يا جماعة، الحين تقريبا ساعة قريب الفجر، فلا توترونا، خاصة انت لا توترني. ها ما طاع يتسكر يا اخي. تو لا، شوف انا اقول لك، هذا الالعاب لازم يريدوا نروح ونرجع. صحيح. روح ورجع تو. ما شاء الله عليك، ما شاء الله عليك، عندك خبره الحين. ايه ما شاء الله. هذا هذا mugs، مو هذا mugs بعده. هذا وش مكتوب هنا في الباب؟ هذا bar. Okay خلاص. من الغرش. ما طاع. ما طاع؟ ما طاع يفتح. حبسونا brother. كذاك السالفة. حبسونا brother. قلت لك اذا لازم تسكر ال light، انت ما سمعتني. هين ال light؟ ما اعرف كيف هذا مضروب X اصلا ماشي. ما طاع. لا اله الا الله. يا بنت مو باين. تحت هنا اوراق newspaper. Newspaper ما سنة 1998. ما مكتوب شيء يا اخي. اي بايت. لحظة شوي، توترنا باية، توترنا. افتح الباب. سمعت اصوات تراني. ها خلا مو كلمها، كلمها منها، كلمها كلمها. Hello، excuse me، هو وش طلبي؟ والله والله العظيم يطلعوا لنا. مش يصير، مش يصير، مش يصير، تبي يطلعوا لنا. يا اخي ماشي، ما طاعت تفتح الباب. ايه يا اخي ما امزح. مو الحل يا اخي، مو نسوي، ما فهمت انا. انت فهمت؟ وش هذا؟ Ticket. دعي. وهذا؟ يمكن ندور شيء. ايه اتوقع في شيء، في شيء. عرفت؟ Okay. Oh my God. ما على اساس ان هذا المفروض يكون مسكر. المفروض. Okay. انا اقول لك هذه البنت انتظرنا قدام ترى. Hello. انتظرنا قدام. Hello. اي شوف هناك، شوف هناك. Damn it. قاعد يحكي. Bro انت ما قلت لي هذا اللعب ما يخوف. قاتلنا، انت تنتظرنا في الظلام. افتح الباب. افتح الباب بعده. الحمد لله ما يفتح، ما يفتح. والله العظيم انا اقول لك ورانا. يا اقول لك ورانا ذي يا اخي، تعرف؟ Oh my God. Oh my God. مو ذاك؟ ويش؟ لا عمود ذاك. عمود قاني، وينه؟ على بالي حد والله، شوف ذاك العمود هنا. على بالي حد انا. هذا. ايه هو ذا. ما كلبه. ما طاع يفتح. فتح الباب. Bro انا اقول نكمل بكره الصباح. اوه. لا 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 لا، احتاج break اخونا. يا الحصة احتاج break صدقني. يا الله، خلا قدام، خلا قدام، خلا قدام. ها والله العظيم ما سامع. يعني يكون ورانا. كيف يعني؟ بالي ورانا يمكن. والله العظيم بعد اليوم ما بصدق اي لعبة تقول لي اياها. Okay هذا كيف؟ كيف الباب؟ كيف الباب؟ هو لا يوم عقب طفل؟ اي صح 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 صح. هذه Oh my God، شفته؟ خوذ منه. انت مو نسوي نمسكها ولا شيء ولا ايش نسوي يعني؟ امسكها في ويش اخوي؟ فتح هذا الباب؟ Okay نحن رايحين ملح والله، اقول لك منتو. اوه حلو. السالفة ايش هذا؟ شموع؟ Oh my God. شوف تحت، مو شوف صليب. هي في الارضية مو في. صليب ودمان. يا ساتر. Alright. شوف الشكل الصليب. عظمان. ايه عظمان. Oh my God، الله يخزش. صح ان الله كيف يخزش. نروح قاعد يرتفع. كيف ارجع ورا؟ انت مو نسوي؟ Bro صليب معكوس. ايه معكوس. Oh my God، oh my God. لا خلينا نقص ما كان يصير. بتمر فوقه. Yeah okay، اخذت شكله مال اسمه مال العيد. والله العظيم تعالي له، تعالي له هذا. Okay لحظة عشان نشوف ما حد داخل. الامور طيبة شكلها راحت. راحت كيف يعني؟ هذه تعب تجيب بس في الظلام ترى. في الليت امور طيبة؟ Yeah. ايه لكن ممكن هي تسكر ليت ترى. Okay. انا اقول لك بيصير اكشن، ها ركز. وين؟ في اي لحظة بالضبط؟ في اي لحظة، في هذه اللحظة. Bro في حد يغني، تسمعه؟ Bro لا تشوف ورا. هذيك ما هي، لا ما حد، لا. Bro لا تشوف ورا. والله قصد تغني لنا. اركض. اركض. إيه نروح. متأكد؟ إيه نروح لها. نروح لها؟ إيه. Okay خبرني العب معك مرة ثانية. يفتح؟ ما يفتح. ما يفتح؟ ما يفتح اخونا. ابى اقول لك تستلمنا ترى. ارجع ورا. تستلمنا من ورا. Okay alright. طلعي. كيف يعني طلعي؟ جالسة تغنى لها، لا انا ادفش ترى. افتح هذا الباب. تبطل من صوب. Oh my God. هيا. Oh my God. والله جالسة جلسة يعني جلسة محترمة بعد. شو مو جالسة تسوي؟ شو مو جالسة تسوي؟ الو؟ كيف تو؟ اذا ممكن تفتحي الباب؟ نعم. باغين ندخل؟ انت باغي تدخل. انا لا. انا لا حبيبي. بس لو فتحي الباب. لا؟ لا انا ما ادخل والله. لا؟ Okay شكرا. لا ما ادخل. يلا مع السلامة. لا؟ لا مع ثاني؟ اقول بتفتحي الباب ولا كيف؟ نحن نشوف اي باب بالضبط؟ هو هذا الباب. Okay ارجع ورا خلاص سامحت. خلاص. لا الوضع ما طيب. الوضع ما طيب بتاتا. اتوقع الحين بيفتح هذا الباب. شوف قرب. كتبت لك شيء ورا. والله وين؟ هنا ورا. ايوه هنا. شيء نفس الكلام. Oh my God. اضغط هنا. Oh my God. حلو. اوه وش هذا؟ هذا الزعانف مالها. Hello sister. Sister اذا لو سمحت اذا ممكن تفتح ال light لان ما نشوف. والله العظيم في شيء متعلق فوق. اي هي ذيك ترى قاعدة هناك فوقه. متعلقه بالمقلوب كانها مسمار خفاش. لا اختفت. اختفت؟ لكن ايش هذا؟ مو هذا السوالف. سناسل. ايش؟ سناسل. Okay. Oh my God. راح طلعت بعدها موجودة؟ ايه كرسي بس. لا موجودة. موجودة. كيف تو؟ ما قاد باية تسولف في الظلام؟ ايه زين وصلنا هو نحن في الظلام. رجع ورا. كيف؟ رجع ورا. Oh my God. هذه لعبات السناسل. اجرب اركض؟ اركض. زمان قاعد ننطق في السناسل. افتح. افتح ال light، افتح ال light. Okay اضغطه. ما تريد تسولف معنا. خلينا نروح له. نروح له. هذا بيلوفها كف ترى. اقلش. فتحي باب قبل ما نكسر الباب. قصة تدحرج ما عنده خبر. ولا شو كيف ما فاضي حتى ما ترد علينا. Excuse me. Excuse me. Can just you open the door and let us go yes, home. Please. Please. Let us go home. I don't want to play this game anymore. Please. I need anyone to assist me with this. I want to sleep today without dreaming of you. قولها وين تريد تسكر ليتات، تعال كلمني. طيب بنقية ما فاهم. يلا خلاص راح نسكر الليت وبنفتح الباب. لا حول ولا قوة الا بالله. ونكلمها بروية. هذاك الطفل ايش ذنبه؟ ايش ذنبه ذاك الطفل؟ ذاك الطفل مسكين قسم بالله. اسمه ذاك برا القطار. She went in the dark. Okay يلا. افتح الباب اللي هنا اللي جنب هذا. قرب افتح الباب. يتفتح ما يتفتح؟ يلا خل ورا نروح على ده مو سالفة هذا السنة. وين عشان تعرف انت وصلت اي مرحلة. هذا قاعد يلوفنا كيف السلاسل. اخلك انا احس انه في شيء ترى والله. انا احس لازم نسوي شيء ترى. اتوقع يمكن نشيل هذا السلسلة ونشرخه في اسمه في الباب. تو كلمه، قرب كلمه مرة ثانية. كيف يعني؟ We have closed the light. We closed the light. Can you just come close by and open the conversation with us? Yo! Yo! I have master of conversation. شو قوتي هذا كيف؟ خار قوتي. ويش؟ تو انا قاعد اسوي محادثة هنا وانت قاعد تشوف جوتي. Excuse me. اطراف جبن. وش هذه؟ وش تريد؟ الله تو سكرنا الليت زين ما طاعت. تعالي لا ما طاعت ترد علي. تعالي هرقي هنا. ايوه تعالي هرقي هنا. ها هرقي هنا. مو قالت. قالت ما انتبه. تغيب عني. زين نرجع وريوزي. هيني هنا. إيه. يلا انا اقول لك ذا السناسل وش وضعه؟ يتخلخل يتخلخل. انا اتوقع لازم نسوي حركه هنا. كني لمحت حد يا ساده. وين؟ اتوقع يمكن تعب مو تسوي نتسلق هذا اللي اسمه. لو فتحنا الليت ما يصير شيء. اوه open the door man. ما تريد تفتح الباب هذي. هذه اذا ما تريد بالطيب ها لازم جيها بالشده. بالشده؟ انا اقول لك دور شيء في الظلام. لحظه لحظه ركز، انا ركز، خليك مركز. دور في الكراسي. نشوف يمكن هنا هذا ايش؟ لا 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 اتذكره. مو ذا مو ذا. وش؟ هذا هذا هذا. اوه ايوه شيء لمع. تعال يا حبيبي شله. ما لحظه يمكن شيء عمود لا هنا. Okay. يا الحصة قصت علينا. Oh my god man. قصت علينا الكلبة. أنا ما أريد ألعب. أنا ما أريد ألعب. آسف. ما يريد. مو صح؟ Brother بعده. بعده؟ ايش شو مسوي؟ شو؟ لا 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 لا. المقلوب. بتطلع برا. وش؟ وش؟ هذيك. ايه. اقول لك تبي ها؟ اقول لك تبي شوفها. انا ما قاعد اتحكم. To be continue. Oh my god. اللعبة ما لا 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 ما اقدرش ما اقدرش. اللعبة فقط تجريبية يعني. ما اقدرش يا جماعة. الشباب اللي باغي يدعم هذا الشخص في هذا الموقع. اللي يبغى يدعمني يضغط like و share ويكتب لي في ال comment. في ال comment هذا اللعبة ما يمزح فوق ال 18 سنة. Otherwise أنا ما أتحمل المسؤولية. أعطيهم العلوم. والله العظيم. Please يعني شباب، لا تقصروا معنا بال like وال share. نعم حقيقة. وال subscribe. حقيقة كذا. عندك اي اتوقع معنا كلام. انا ما زلت منصدم هذاك طيب guys، الى هنا ينتهي حلقة لهذا اليوم. اتمنى ان اعجبك الفيديو، اضغط like، share، subscribe. الى ان نلتقي في فيديوهات ثانية، سلام. لا. Bro.